هاي الكارتون بها هاي الجنطة، وهاي الجنطة بها منقلة قابل للطي، مصنوع من stainless steel وما يزنجر بسهولة. وهاي شكله بعد ما ينطوي وما ياخذ منك مساحة كثيرة ووزنه خفيف. كما تشوفون مغلف باللالون ازرق على المود ما يخرب جودة مالته. بها مشبك من فوق على المود تخلي بيه قوري، طاوة او اي شيء حسب رغباتك، وتقدر تخلي بيه لحم او دجاج مباشرة هيجي. ومن داخل تقدر هيجي تفتحها وبيها مشبك، هذا المشبك يعني على المود الفحم، وبيها هاي الجزء الحديد على المود تطلع الفحم بسهولة، كلش مريحة. ومن جهتين عنده شيال على المود تشيله، ومصنوع من stainless steel وما يزنزر بسهولة، خاص للمحبين تخييم وسفر الرحلات، وتقدر تاخذه وياك لتسلق جبال. وبخصوص القياسات، ارتفاع مالته 27 سنتيم، والطول والعرض مالته بالشكل مربع 20 سنتيم، وفقط تجي بسعر 30,000.